Bonjour à tout le monde. Dans cette séquence de vidéos concernant le module développement d'applications mobiles. Bien. Le module développement des applications mobiles, on va le diviser en trois parties, trois séquences. La première séquence, ça concerne l'environnement Android. L'environnement Android. Et maintenant, on va voir les différents systèmes d'exploitation mobile, l'architecture du système d'exploitation Android, les différentes composantes applicatives d'Android. Maintenant, on va voir l'installation et la configuration de l'Android Studio plus les CDK et GDK. On va installer l'environnement nécessaire pour développer les applications Android. Maintenant, on va voir les différents types de API Android. La question des versions. L'Android fait des versions, ou des versions qui distinguent soit des API, soit leur nom, soit le numéro de la version 6, 4, application native Android. Maintenant, je vais l'application native Android. Et maintenant, je vais les généralités sur le langage Java, comment implémenter les classes en Java, comment gérer les données dans une collection en langage Java. On a des éléments de base du langage Java pour savoir développer des applications Android. La première partie concernant le module développement d'applications mobiles. La deuxième partie, ou bien la séquence numéro 2, on a le développement des applications natives. كما نشوفوا في l'objectif actuel وانه في الديفلوبمون دي زابليكاسيون موبيل عندنا 3 types de les applications. كاين des applications natifs, كاين des applications hybrides و كاين des web applications. web application هما adaptative بالنسبه لي سمارت فون لي تابلت ainsi de suite. Maintenant نشوفوا les avantages et les inconvénients de chaque solution. Donc la séquence numéro 2, on va le développement des applications natives dédiées à l'Android. Dédiées des smartphones différents Android, système d'exploitation Android. On va voir les éléments graphiques, les intents, les adaptateurs, les fragments des menus, les composants avancés. On va voir comment faire appel des composants natifs qui sont déjà dans les smartphones, comme le cas des caméras, les appels, les contacts, ainsi de suite. Les applications natives qui sont déjà dans le smartphone. Stockage local, on va voir comment gérer une base de données locale, SQLite. Comment réaliser des tâches asynchrones, on va voir des tâches qui s'exécutent en background, qui nécessitent un minimum de temps. طلب واحد الوقت pour l'exécution ديالها باش ما يوقعش على البلوكاج ديال لاكتيفيتي ديالنا ainsi de suite. خصنا نكريو لي طاش اسynchrones, bien les tâches qui s'exécutent en background, comme le cas مثلا كنبغيو نديرو مثلا les appels à distance ديال les requêtes HTTP pour recevoir les données ou bien récupérer les données. في هذه الحالة on a besoin d'une tâche asynchrone, une tâche qui s'exécute en background. ومن بعد غنشوفو comment bien sûr générer l'APK, soit APK عادية ou la APK signée. هذا بالنسبة لنا la deuxième partie. La troisième partie, c'est le développement des applications hybrides. Le développement des applications hybrides. On le développement des applications natives Android, chez iOS. Android qui est dans les smartphones de Android. Mais dans la séquence numéro 3, on va voir comment installer un framework unique qui nous développer une application hybride de HTML ou JavaScript ou CSS. ومن بعد on peut générer l'APK خاص بالأندرويد وخاص بالiOS ou bien sûr d'autres systèmes d'exploitation. Avec un seul code, je peux générer l'application native d'Android, l'application native d'iOS, ainsi de suite. Bien sûr كما قلنا راه كل واحد عنده des avantages et des inconvénients. هذا بالنسبة l'architecture ديال هذا الموديل. On a une vue générale sur l'Android, on a le développement des applications natives, on a le développement des applications hybrides. On a le langage Java,
وهنا غادي نخدمو بلو لونغاج HTML5 جافا سكريبت CSS. بيان سور نخدمو بواحد بيبليوتيك جافا سكريبت اللي هي كوردوفا. فوالا بالنسبه للاركتيكتور جلوبال ديال هاد لو موديول. بيان سور لي زوتي اللي غادي نستعملو هنا و لي لونغاج اللي غادي نخدمو بهم هما كما قلنا اندرويد ستوديو اللي هو ان انفيرونمون دو ديفلوبمون انتيغري، هو اللي غادي نديفلوبيو فيه لو كود ديالنا لي زانترفاس ان سو سويت. وغادي نحتاجو واحد اندرويد اس دي كا، هادي كونتي ان انسومبل دي بيبليوتيك دي زابي اي اللي كيساعدونا في الديفلوبمون ديال ابليكاسيون موبيل. هنا غنستعملو لونغاج جي دي كا جافا ديفلوبمون كيت، هادي عاوتاني فيه دي بيبليوتيك وهادي بيبليوتيك فيهم دي فونكسيون بريديفيني جافا، باسكو لا كود فونكسيون مثلا دونطري سورتي بور لا جيستيون دي فيشيي، دي فونكسيون ماتيماتيك انسو دو سويت، نصوب دي بيبليوتيك. اي بيان سور هنا نخدمو عاوتاني بالنسبه لهاد لابارتي هادي غادي نخدمو ب فريم ورك يونيك، وهاد فريم ورك يونيك كتمكن لينا نديفلوبيو لابليكاسيون ديالنا en utilisant HTML5, CSS3 et JavaScript en se basant sur l'Angular ou bien React. Pour notre cas, نشوفو un exemple ديال l'Angular. فوالا بالنسبه لاركتيكتور ديال هاد الموديول. اي بيان سور كما قلنا غادي نبداو من هاد لابارتي هادي، غادي نشوفو dans un premier temps les différents operating systems موبيل، من بعد غنشوفو لاركتيكتور ديال اندرويد et les composantes ديال اندرويد. من بعد غندير واحد لا فيديو sur l'installation et la configuration ديال هاد l'environnement de développement. فوالا دونك كما قلنا بالنسبه لهاد لو موديل في الديفلوبمون دي زابليكاسيون موبيل عندنا 3 تيب دو سوليوشن. لا سوليوشن الاولى اللي بيان سور ما درتهاش هنا، لا سوليوشن الاولى هي سكون ابي الويب ابليكيشن. ويب اب، هاد الويب اب ما معناه بحال ان سيت ويب ادابتاتيف. يعني الا قال لك شي واحد مثلا غاديفلوبي ليه واحد لابليكاسيون موبيل، بريمير دي شوز اللي تقدر دير ليه مثلا غتقول له غنقاد لك واحد السيت ويب، وان هاد السيت ويب غتكون ادابتاتيف، يعني الا حليتيها في السمارتفون كتبان بواحد الشكل، حليتيها في الطابليت كتبان بواحد الشكل، حليتيها في الاورديناتور كتبان بواحد الفيو ديفيرونت ادابتاتيف. بيان سور هادي بيان سور كنخدمو بلا HTML و جافا سكريبت انسو دو سويت. لانكونفينيون ديالها هي ما عندناش لاكسي لي ريسورس ناتيف ديال الاندرويد، يعني الا بغيت ندير لاكسي للكاميرا ما عنديش لا بوسيبيليتي، الا بغيت ندير لي زابيل ما يمكنش ان سوليوشن. هنا هاد لا سوليوشن en termes de réalisation développement ديالها سي فاسيل. هنا نخدمو بلونغاج HTML و جافا سكريبت، عندنا الفريم ورك ديجا كاينين، يعني ça pose pas de problème. Mais comme inconvénient غادي نلقاو difficulté في لاكسي لي ريسورس ناتيف ديال السمارتفون ديالنا. الا بغينا نجبدو لا ليست دي كونتاكت مثلا انسو سويت نا با لا بوسيبيليتي باش نديرو هاد العملية. لا سوليوشن الثانية دونك هادي كما قلنا لا سوليوشن الاولى. لا دوزيام سوليوشن موبيل اللي نقدر نديرو هي ديفلوبمون دي زابليكاسيون ناتيف. معناه هنا ابليكاسيون ديفلوبي بار ان لونغاج سبيسيفيك pour une plateforme bien déterminée. نساو دي زابليكاسيون ناتيف، مثلا غادي نقاد انا واحد لابليكاسيون اندرويد واني غادي تخدم غير في لي سمارتفون اللي فيهم اندرويد، غتخدم غير في لي سمارتفون اللي فيهم اندرويد. وهنا غادي نخدمو بلونغاج جافا وهي كوتلاين باسكو داكور، وهي هذيك كما قلنا كتخدم غير في لي سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد، لي سمارتفون اللي فيهم سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد. اولا ابليكاسيون ناتيف خاص بلاي او اس، انا نخدم بسويفت اولا اوبجيكتيف سي، اولا نديفلوبي اون ابليكاسيون ناتيف خاص بلي زوطر سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي هما سامبيان، بلاك بيري، ويب او اس، بالم او اس انسو دو سويت. بيان سور لافونتاج ديال هادي هي عندنا لاكسي لي ريسورس ناتيف ديال اندرويد ديالنا سون بروبليم، يعني ما عندناش اشكال. غراس لونغاج جافا ولا لونغاج اوبجيكتيف سي جو بو اكسيدي لي ريسورس ناتيف ديال السمارتفون ديالنا، ندير لاكسي للكاميرا، ندير لاكسي لي كونتاكت، لاكسي لي زابيل انسو دو سويت سون بروبليم.
هنا بالنسبه لينا هنا عاوتاني البروبليم اللي كاين هو الا بغيت نقاد واحد لابليكاسيون لواحد السوسيتي، وهاد السوسيتي الكليون ديالها كاين اللي عندو لي اي او اس، كاين اللي عندو اندرويد، يعني خصني نديفلوبي جوج ديال لي سوليسيون. يعني صا اون تيرم دو كو تقام غالي، اخر الكود د رياليزاسيون ديال هادي تقام غالي، اون تيرم دو طون غادي خصنا لو طون باش نديفلوبيو هادي، وخصنا لو طون باش نديفلوبيو هاد لا بلاتفورم. هذا بالنسبه لا troisième solution. La troisième solution ديالنا هي les applications hybrides. عجيبة les applications hybrides. اللي بيان سور هاد لابليكاسيون هادي كنخدموها بلا HTML5 و جافا سكريبت و CSS، وهادي اون فوا كنديفلوبيوها بهاد اللغات هادي تري رابيدمون on peut développer هاد l'application و on peut accéder les ressources natifs ديال اندرويد، اللي هو ماشي تو les ressources. ومن بعد je peux générer la version de Android ou générer la version de iOS. Avec un seul code, je peux générer l'APK ou bien l'application native, soit de iOS, soit de Android. Et là, on peut utiliser des frameworks, des frameworks uniques, qui sont jQuery mobile, avec Cordova, jQuery mobile, plus Apache Cordova. Apache Cordova, c'est une bibliothèque JavaScript qui nous permet d'accéder aux ressources natives ديال واحد سمارتفون، داكوغ، وهو اللي كيمكن لينا من بعد نديرو لا جينيراسيون ديال لابيكا ديالنا خاص باندرويد ولا ديال اي او اس. فوالا بالنسبه للباكاج خاص باندرويد ولا الباكاج خاص بالاي او اس. وهادي هي لوبجيكتيف ديال هاد الموديل ديفلوبمون دي زابليكاسيون موبيل. وهاد لي زابليكاسيون موبيل خصني نعرف بانه كاينين ثلاثه الانواع. كاين لي زابليكاسيون ناتيف، يعني كيخدمو غير في واحد البلاتفورم، كل بلاتفورم عندها الاخر ديالها، بحال هكا ديال اندرويد قلنا غادي نخدمو بالجافا، داكوغ، نديفلوبيو الابليكاسيون ديالنا بالجافا وغتخدم غير في لي سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد، سمارتفون اللي فيهم سيستيم ديكسبلوطاسيون اندرويد. فوالا بالنسبه لهاد لا بارتي ديال ديفلوبمون دي زابليكاسيون اندرويد.